فلوس، عندك فلوس collaboration، صافي تقودات عليك، صافي ما ديرينيش انا طريق، ما ديرينيش انا طريق. انا ما سبيتك بنتك، ما كنعرفك، راجلك سبني، انا ما سبيتكش، ما كنعرفكش. كتفرج في واحد البرنامج وناعسه ودايره ال live، كتحسي عاود راسك. خدعت حد جبت الفيديوهات القدامين، انت كلشي قديم، القديم حنا نجبدو القديم ونجبدو جديد، جبدو بزاف د الحوايج. انت كنتي باسله، فهمتيني؟ كلامور مسكينه جبدات بينات القدفود، انت راكي بنتي بزوله. جبدو داك الفيديو باش كنتي بنتي بزوله، نسيتي ولا نفكرك؟ باش كنتي كتعومي بنتي بزوله، هذاك تحاسبي عليه. ها الفيديوهات القدام اللي كنتي كدير فيهم لباس الشوا وكورونا وداك الشيء، هما نجبدوهم. بغيتي نجبدو القديم نجبدوه عادي، ما عنديش مشكل. عجبتك؟ ها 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 صافي. امساليكش دابا اختي، دابا انا مسافرة ما غنتفجش، فهمتي؟ سيري دعي، سيري ديري قانون ديالك، انا ندير القانون ديالي، انا ندير المحامي ديالي، ندير القانون ديالي. ما تحقرينيش انا، ما تحقرينيش. المهم خلينا بغيت نفوز. صاحبتي فين غنمشيو في الطرون؟ تورم كورم كورم. سميتو المطعم؟ تورم كورم تورم. كيفاش تورم كورم كورم؟ واعر خطير. هضري معايا شوية بالتركيه. ها؟ اوري هي هذيك. Aşkım. عرفتي غير aşkım زيدي. Seni seviyorum. زيدي. Para فلوس. زيدي. زيدي. Evet هي okay. I'm teaching her Turkish language. Teaching. Yeah. No, I'm not teacher. I know only us. Yeah. سكسي غنعلمها تخسر الهضرة، غنقول لها واحد تخسر الهضرة حتى غنهبط في الطاكسي، دابا دايرة les écouteurs، دايرة les écouteurs ياك، نخليها نعلمها واحد تخسر الهضرة، تهبط الطاكسي نقول لها شكرا، يقول لها هاد الكلمة هادي باش عطاها واحد جوج طرشات. انا خايفة غير تمشي تقتلني الدكونيه حتى انا في la chambre. ما سمعتينيش عبي؟ ما سمعتينيش شنو؟ لا ابدا impossible. تشكل سكسي غنعلمها واحد الكلمة هادي خايبة، تيقولوها توالكا. نمشي نفوج انا مع راسي، انا راه جالس مع صاحبتي جالسين مفوجين مع راسنا. غنساليو غنمشيو لجورجيا صافي. اللي بغي شوفوا، اللي كيبغي يدير شي حاجة ما تيديرش les vidéos يبقى يبكي. قرايه زوينة، واش وحده غادا داعيه صاحبي في الطاليان وانا في الخليج والحماق هذا؟ واش بنادم انت في الخليج وبنادم طايح عليك في الطاليان؟ شوفوا اما داك المدلول اللي كيسبني ويعايرني ويعاير عائلتي كاع ما كيتفرجوا في السوشيال ميديا، غير كون هاني. شي داكشي كاع اللي كنقولوا والله ما كيتفرجوا فيك، وما عندهمش تيك توك وما عندهمش اليوتيوب وما معترفينش بك، بحال اللي انت ما معترف بك حتى شي واحد، غير سب وعاير وخوض راحتك. انا اصلا والدي ما كيعترفوش بالشخصية ديال القايده غيثه، كيعرفوا ناسين بنتهم point barre، ودير داكشي اللي بغيتي وسب وعاير، تحيد حيد راك مقيد، فهمتي؟ كل واحد عنده نوبته. جمعية تيجيو عند واحد فاسد، واحد تيسب الدراري، اللي خصو يتحاسب الاول هو انت، يا اول واحد يدير لك قضية ديال البيدوفيليا باش ما تهبطش اوروبا. اللي خصو يتحاسب على الدراري هو انت، يا اول واحد ديال المدلول ديال المسندريه، وجه خوفو وجهه مقمقم، هرم من الاهرام الصغار، دوك الاهرام اللي تفرتتو شحال هادي، ماشي الاهرام الكبارين، داك الهرم اللي كيجي مقمقم، اللي جاي يبول عليه واللي يخرع عليه بحال داك القبر المنسي، فهمتيني؟ ها انت وجهك هكاك داير مشكودر، انت يا سبيتي ولد الهيطوكيه وما خليتي ما قلتي له، انت اول واحد خاصك تحاسب. هما داك السبان والمعيور تسبي زعما كاين خوتي وعائلتي وداك ça me fait ni chaud ni froid، لان اصلا عائلتي ما عندهمش كاع هادشي ديال les réseaux sociaux. كون هاني حل تقاعك اللي ما قدوش فمو يعلقع. انا دابا كتهز فيا، انا عرفتكم سعرتكم، كنقول لكم كلب سافر والمدلول مازال مخشي في كراج وموسد حوايجو، سليبات خنزير متقوبين فيهم ريحه البول، عنده فراش راسو كيتكي على الطواليت تقبه. صافي سير تمشي بحالك اصاحبي راه ما مساليه، سير اصاحبي راه ما مساليه. جالي خريبكيه. دابا عنده فراش واحد خانز خبع فيه امو كوكوط، سمع كوكوط خري لقاش اختها واه كتخبع امو، كتخبع كوكوط في داك السداري، فهمتيني؟ وعرفتي كاين ظهرو عوج. تنسب ليا امي، ولكن انا بنت عائلة ما كنسبلش الوالدين. والاسرة صاحبي سير قود اصاحبي. واش وحده كتاكل كلاصه تقول في الطواليت، علاش كتعيط الطواليت وانت اصلا في الطواليت؟ صاحبتي شوفوا سيروا ديروا داكشي اللي بغيتو، اللي بغى يدير شي اجراء يمشي يديرو. مرحبا. انا جو انتما ماشي المخزن ما باكم حتى شكايات، ديروا شكايات، حنا نديروا شكايات ومرحبا. ماشي بنادم مشي تمشي للطاليان عادي يدير شكايه، علاش ما درتش شكاية في المغرب؟ ولا كتخافوا تدخلوا la PJ؟ عارفين دواساكم خانزين. سيروا للمغرب وديروا، سيري للمغرب. المراة الكبيرة شعرت الشعرة ديال السردي، عندها بحال الشعرة ديال القنفود ديال السردي بداك الشعر. سيري، علاش ما دعيتينيش في المغرب؟ ها شحال وانت كتخدمه كتهيطكي تما، علاش ما ضربتيش؟ كتخافوا دواساكم خانزين. اللي بغى يدير شي حاجة يمشي يديرها، بلا تبقاو تضحاو على الناس باش تمشيو تبقاو تكسبوا العطف ديالهم باش يدوروا معاكم. باش انا عارفاكم نتوما اخبث الناس. انا ما سبيت حد، ما عايرت حد. le passé c'est du passé. بغيتو نجبدوا le passé ماشي مشكل، نعاودو حنا عاوتاني le passé وشكايات وحنا خدامين. نتوما تما لهيها وانا هنايا حتى يديموا الامانة امانته ونقسموا عمركم ان شاء الله. صافي دابا انا شوف انا مساريه، خليوني في les vlogs وخليني مع صاحبتي جالسة ناشطة مع اهياتا. اهياتا اش تما هزيتي لي داك ال chargeur؟ ما عارفين هذوك اختنا في الله ديما كتضحى، ديما كتبكي، ديما تتجارى. منين كانت مع المسندر شحال هادي، ها عنتر فرقعوه، ها هي مشات مع فلان، ها هي ها سليباج تجلالي، ها ديما هي عندها المشاكل. depuis souvent ما ديرينيش على الطريق اختي، مشى لك ال compte. سير اختي، وجه العود هي اللي خشاتك في الحبس، ودابا عاوتاني غتخشيك في الحبس. وجه العود هي سببك في الحبس، وسيري عاوتاني دوري بي عاوتاني تخشيك في الحبس. سمعتيني؟ صافي راه حتى بنادم طلعتي له في راسو، راه بغى هو ياخذ راحته شي شوية منك. ايوا فهم الفاهم. ايوا ما مازال زوينين، خليهم بعدوا علينا هذا المسندر وشعرة السردي. بنادم صافي باغي يصدر، طلع له التربية عاوتاني واحد 10 شهور تخشيك عاوتاني. راه هي وجه العود ما دارش بيا شكاية ودافعك انت ديري شكاية، وسيري ديري شكاية باش نديرها انا بيك. علاش وجه العود ما درتيش الشكاية بيا؟ ها كتقبطي الناس باش تدفعيهم، عارفه راسك بين محرفة القران وعارفه راسك بين دايرة مليون الف حاجة. ايوا الحمار ما كيتعلمش جوج مرات، الحمار كيبقى حمار. فهمتوا؟ لازم عيا ما يعيق. او زوين. مش قابلنا في المغرب بس. هي ما تشكيش وصيفطات الاخرى باش تشكي. كتطلع ديما حالتها حالتها. فين غادا l'hôtel la maison وسألت تقسم ياك. تمشي تطق مع نوفل. غادا l'hôtel حبي. نمشيو نرتاحو ولا نمشيو ناكلو هي الاولى؟ l'hôtel نحطو ونمشيو. شوف داكشي، شوف داكشي عدد شحال صوفي، شحال صوفي 1800. امي الله اكبر، 2000 ليرة. غير فايقه بكري اختي، كنت في الطيارة اختي. فايقه بكري غادا ندير الرياضة. راه كاع ما خدم لا كنخدم بدا ب 71 شتو وليت انت خصك كيف تلصقي ما ناقصين المشاكل اختي. ولي باغا تخرى ليا مع مول الطاكسي بعدي مني نعيمه مرت الجدرمي هذه. فونديت راسي واحد زوين. ما فهمتكش عاد تفكرات. عندي باش ندير الطريق الوسط. ويلي قالت بغات دير له ثلاثة الطاكسي، عرفتي شحال غيوصلنا ب 2000 ليرة. عاد شحال هذيك كتجري غير في بلاصتي انا كتاكلني ودني. على من كتهضري؟ ما كنهضر على والو اختي، راه غير وضحت شي حوايج. قلت لهم اللي بغى يدير شي حاجة يديرها بلا ما تبقاو تضحاو على عباد الله باش يدوروا معاكم ولا باش الجمعيات راه مسالينكمش. هاد النوع ديال البشر الجمعيات ما كيوقفوش معاهم، الجمعيات كيوقفوا مع الناس الدراوش، فهمتوني؟ الناس الزوينين الدراوش اللي يستاهلوا. بنادم طالع في ال live داير غير المشاكل والسوابق الخانزين، ماشي غير شي سوابق مقادين.